السلام عليكم. اليوم طويجين باللحيمه وخضيره. كندير في الطاجين اللحيمه، بصيله، مطيشه، شوية ديال الثومه مقطعه، جوج الثومه تقريبا مقطعين قطع هكا رقيقين، ما تحكوهمش، حسن يبقاو هكا، وربيع، قزبر ومعدنوس، بطاطا قطعتها على هذا الشكل، كاين كيقطعها بحال الشكل ديال المرقه، وخيزو. غادي نبدا باول حاجه، ندير البصله هي الاولى هكا، شوية ديال المطيشه، الحيمه ديالي، وكندير فوق منها البصله عاوتاني كتعجبني من الفوق. مطيشه، غنزيد الثومه اللي قطعت وربيع، غنخلي شوية الربيع نديرو فوق البطاطا. هنا غنزيد العطريه، بزار، وغنزيد التحميره. كاين اللي كيدير هاد العطريه هادي في زلافه وكي كيدير لها شوية الماء كيخويها، انا كيعجبني نخويها هكا. غندير هنا القزبر حبوب، حتى هو كيعجبني، كيجي في اللحم زوين. غندير سكينجبير، وغندير الخرقوم. طاجين معطر. غندير شوية الملحة، وغندير الزيت الرومية، غندير الزيت الرومية شوية حيت غنخلط، غندير حتى البلدية، وغنزيد زيت البلدية حتى هي شوية، وهنا غادي نستف الخضرة بحال هكا. خيزو كنستفو بحال هكا. كناخذ كاس الماء وغنكب شوية على ديك العطريه باش تهبط شوية، نص كاس الماء صافي. وهنا غنبدا نستف البطاطا اللي عندي. هي البطاطا ملي كتكون كبيرة وكتجي طويلة كتجي حسن. عندي بطاطا صغيرة، ماشي مشكل. غنستف البطاطا كاملة. دابا غندير فلفله، استفت بطاطا كاملة. الفلفله كتعجبني، كتجي بنينه في الطاجين، خضراء ولا حمراء اللي كان كتجي زوينة. ومن الفوق غندير حامضه. الا كاين الوقيته اللي كيكون الليمون كنديروا الليمون، ملي كيكون الليمون موجود وكاين كندير دائرة ديال الليمون، كتجي بنينه في الطاجين حسن من الحامض. دابا غنسد عليه باش يطيب.